السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ومع فيديو جديد. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هاد لا فيديو. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد العصير اللي كيجي لذيذ بزاف منعش بمكونات اللي بسيطه، واهم حاجه انه كيوجد بسرعه وكيعطينا كميه لا باس بها. بالنسبه للمكونات اللي غادي نحتاجو لهذا العصير، غنحتاجو الحبه واحده من الحامض، حبه واحده من البرتقال، ياغورت بالنكهة ديال الفاني، وكأس غير ممتلئ ديال السكر سنيدة. بالنسبة للياغورت اللي عنده ياغورت بالنكهة ديال الحامض حتى هو كيجي زوين. بالنسبة للطريقة، غادي ناخذ الحكاكة اللي غادي نحك فيها الحبات ديال البرتقال وديال الحامض. ضروري ما نغسلوهم مزيان ونمسحوهم. انا غسلتها مزيان مسحتها وغادي نحكها كما قلت في الحكاكه رقيقه. واهم حاجه اننا ما نوصلوش لهذيك البارتيه اللي بيضه في وسط البرتقال او في وسط الحامض باش ما كيعطيناش المروره. هنايا حكيت الحبه ديال الحامض كما شفتوا. دابا غادي نحك الحبه ديال البرتقال حتى هي بنفس الطريقه. صافي ملي حكيتهم، دابا غادي نضيف عليهم باقي المكونات اللي هما كأس ديال الياغورت. كما قلت اللي عنده متوفر بالنكهه ديال الحامض او البرتقال فحتى هو كيجي مزيان. انا ما متوفرش عندي، درت غير النكهه ديال الفاني. غادي نضيف كذلك كأس غير ممتلئ ديال السكر سنيده. وبالنسبه للناس اللي كيبغيو يجي حلو يمكن لهم يديروا كأس عامر. غادي نخلط هاد المكونات مزيان حتى ينسجموا. غادي نحتفظ دابا بالخليط جانبا وغادي ندوز دوك الحبات. غادي نحاول نقشرهم ونقطعهم قطع باش نزول منهم الا فيهم شي عظيمات، حيت الا بقاو طحناهم غيعطينا المرورة في العصير. قلت لكم تقطعوا من الطريقه يعني اللي بغيتو. زولت لهم القشره ودابا غادي نحاول نحيد كاع العظيمات اللي كاينين. وغادي نوضعهم في وسط داك الحامض اللي حيدت. غادي نوضعو مع الخليط الاول اللي وجدنا. ونفس العمليه غنديرها حتى البرتقال، حتى هو غادي نقيه وغادي نقطعوه هكا طريفات ونحيد لا فيه شي عظيمات حتى هو نزولو. يعني نفس الطريقه اللي درت الحامض حتى هي غادي نديرها حتى البرتقال. وبالنسبه للكميه تقدروا تضاعفوها، الا جاتكم الكميه قليله تقدروا تضاعفوا عدد ديال البرتقال وعدد ديال الحامض. صافي دابا غادي نخلطهم معهم باش ينسجموا. وبالنسبه الكميه ديال الماء باش غادي نطحن هاد العصير، عندي هنا 500 مليلتر ديال الماء. خديت هنايا الطحانه ضفت لها هذيك 500 مليلتر ديال الماء. وكما قلت تقدروا تضاعفوا يعني المكونات الا بغيتو كميه اكبر. غادي نضيف لها المواد اللي وجدنا. وهذا العصير راه كيجي لذيذ لذيذ بزاف. جربوا، انا متاكده انه غادي يعجبكم. دابا غادي نطحنو مزيان حتى يتخلط.
صافي ملي طحنت العصير دابا غادي نصفيه في شبكه باش هادوك القشور ما يبقاوليش في العصير. فضروري ما نصفيوه. وبهذه الطريقه تيكون العصير ديالنا واجد، فراه كيجي منعش وكيجي لذيذ بزاف بالنكهه ديال الحامض والبرتقال. انا متاكده انكم الا جربتوه غادي يعجبكم، وهكا نحضروه يعني في شهر رمضان ان شاء الله غادي ينفعنا. نتمنى الفيديو ديال اليوم ولا الاقتراح ديال اليوم يعجبكم. بالصحه والراحه، وخليت لكم الراحه.